السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا بارتي براتيك ديال لاناليز دي سونطون دالمون. الفيديو اللي فات ولا في الدرس اللي فات شفنا لا بارتي تيوريك، يعني شفنا الالغوريثم لونسومبل ديال لي زيتاب. ان شاء الله اليوم غادي نحاولوا نطبقوا دوك لي زيتاب باش تفهموا كيفاش نديروا لاناليز ديال واحد لو مو واش فريمون تيحترم لا سانتاكس ديال ديك لا غرامير. اول حاجه شفنا من قبل هاد لا غرامير اللي حسبنا لها لي بروميي لي سويفون وعطانا لا طابل داناليز كما تنشوفوا في الديابو. دونك هنا نقدروا نقولوا بان هاد لا غرامير هي اون غرامير ال1. علاش؟ حقاش ما عندناش واحد لا كاز اللي فيها دو برودكسيون. دونك غادي نحتفظوا بهاد لا طابل داناليز ال1 باش نخدموا بها ان شاء الله في لا بارتي داناليز. في هاد لا بارتي نحاولوا ناناليزيو لو مو اي دي بلس اي دي ايطوال اي دي واش فريمون تحترم لا سانتاكس ديال هاد لا غرامير. بروميير ايتاب هو تنديروا واحد لا طابل في 3 كولون. برومييرمون تنديروا واحد لا كولون سميتها بيل، واحد دوزيام كولون فيها اونطري، دوزيام تروازيام كولون فيها سورسي. في لا بروميير كولون تنحطوا ليليمون راسين، في دوزيام كولون تنحطوا لو مو اللي بغينا نديروا ليه لاناليز، وفي تروازيام كولون تنحطوا لي ريغل دو برودكسيون. لكن قبل ما نبداو خصنا نفهموا لا نوسيون ديال بيل. البيل هي واحد لا ستركتور اللي تنحطوا فيها لي زيليمون واحد فوق الاخر. دونك هنا تنقولوا باننا اونبيليو لي زيليمون. دونك هاد لا ستركتور تعطيك possibilité ديال دوز اكسيون لا دوز اوبيراسيون، سواء اونبيلي سواء ديبيلي. ديبيلي هي فاش تنحيدو ان اليمون. دونك تنقولوا بان ان بيل تعطينا لوبيراسيون سواء اونبيليو دي زيليمون سواء نديبيليو دي زيليمون. هنا غادي نرمزو الاخر اليمون ولا القاع ديال البيل بدولار باش نبقاو عاقلين بانه يعني هو القاع ديال الدولار. نورمالمون في البيل تنخدمو ديما بالسومي. هنا عندنا السومي هو ليليمون 4 كوم اكزومبل. دونك لا بروميير ايطاب هي اننا خصنا دو بيل. البيل الاول غنديرو في الكولون الاول والبيل الثاني غنديرو في لي زونطري. بالنسبه للبيل ديال لي زونطري تنديرو فيه لو مون اللي بغينا نديرو لاناليز. باغ اكزومبل عندنا لو مون اي دي بلس اي دي ايطوال اي دي. دونك حنا هنايا قلنا بان اناليز دو غوش ا دروات. دونك حنا بغينا نبداو اي دي اناليزيو هو الاول، يعني اي دي اللي جا ا غوش. دونك داكشي علاش غادي نبداو اونبيليو لي زيليمون من الدروات. غنبداو اي دي ايطوال اي دي بلس اي دي. هكذا تكون عندنا لا بوسيبيليتي اننا نخدمو باي دي اللي في السومي هو الاول. كما قلنا تنرمزو القاع ديال بي بالدولار. دونك كما تنشوفو حطينا اي دي بلس اي دي ايطوال اي دي لحقاش اونبيلينا من ليليمون لي جا ادروات. دونك بالنسبه لدوزيام بيل غادي نحطو فيه ليليمون راسين كما قلنا غادي نرمزو القاع بالدولار. دونك تيولي عندنا البيل على هذا الشكل. هاد الرسم اللي درت باللون الازرق غير باش نبين لا ستركتور ديال لي زيليمون، يعني انهم على شكل واحد لو بيل. ومن بعد غنبداو نديبيليو في لي زيليمون واحد بار ان بار ان. الوغ هنا تنشوفو بان عندنا لو سومي ديال بيل الاول هو او، وفي لو سومي ديال بيل الثاني هي اي دي. دونك تنمشيو للطابل داناليز وتنشوفو لا كاز اللي عندها او اي دي. تنشوفو بان عندنا لا برودكسيون او تي او بريم. دونك خاصنا نعوضو او بالتي او بريم، ولكن غادي نومبيليو او بريم هي الاولى عاد نتبعوها تي باش نحترمو هذاك لوبيراسيون اللي ممكن نخدمو على بيل، يعني السومي يكون عندنا هو تي. ابخي تنشوفو هنا بان عندنا ليليمون ولا لو سومي ديال بيل هو تي والسومي ديال بيل الثاني هو اي دي. دونك غنمشيو للطابل داناليز غنقلبو على تي اي دي غنلقاو بان عندنا لا برودكسيون تي اف تي بريم. غادي نحطو لا برودكسيون غادي نعوضو تي اف تي بريم، ولكن غادي نومبيليو تي بريم هو الاول عاد اف، وغادي نفيريفيو ابخي ما بين اف وما بين اي دي في لا طابل داناليز. غادي نلقاو بان عندنا لا برودكسيون اف اي دي. نحطو لا برودكسيون غادي نعوضو اف اي دي، وهنا تلقاو بان عندنا لي دو سومي فيهم لو ميم سامبل. دونك ولات عندنا هاد لوكا سويفونت، يعني عندنا اي دي في لو سومي ديال لو بيل نيميرو 1 و اي دي في لو سومي ديال لو بيل نيميرو 2. دونك هنا لا ريغل تتقول لك الا لقيتي لو سومي في لو ميم سامبل تيرمينال، دونك اش نديرو تنديبيليو لي زيليمون من لو بيل الاول ومن لو بيل الثاني.
دونك تولي عندنا على هذا الشكل، وبالتالي لا طابل تتولي عندنا الشكل. حيدنا اي دي وحيدنا اي دي من البيل نيميرو 2. دونك عاوتاني لقينا بان عندنا تي بريم بلس. غنمشيو لا طابل داناليز. تي بريم بلس فيها تي بريم إبسيلون. إبسيلون واحد لومو فيد ولا سامبول فيد، دونك غادي نحيدو تي بريم. لقينا بان عندنا او بريم بلس. غنمشيو للطابل داناليز نقلبو على او بريم بلس. او بريم تعطينا بلس تي او بريم، دونك غادي نعوضوها بلومو، ولكن غادي نومبيليو او بريم هي الاولى عاد تي عاد بلس. وهنا تلقاو بان لقينا عاوتاني بان عندنا في لو سومي لو ميم اليمون بلس بلس. غادي عندنا على هذا الشكل، يعني قاعده تقولك خاصك ديبيلي هادوك لي دوز اليمون من كل بيل. دونك تولي عندنا على هذا الشكل ولا طابل على هذا الشكل، يعني او بريم تي و اي دي ايطوال اي دي. من بعد غنمشيو لا طابل داناليز، غادي نقلبو ما بين تي و اي دي. غادي نلقاو عندنا تي اف تي بريم، غادي نعوضو تي اف تي بريم، ولكن غنومبيليو تي بريم هي الاولى عاد اف كما درنا من قبل. غادي نلقاو بان عاوتاني عندنا لي سومي فيهم اي دي اي دي على هذا الشكل. دونك قاعده تقولك ديبيلي ليمون الاول ديبيلي ليليمون الثاني، وبالتالي غيولي عندنا على هذا الشكل. غادي نشوفو بان في لا طابل غيوليو عندنا او بريم تي بريم ايطوال اي دي. غنمشيو نقلبو عاوتاني في لا طابل داناليز ما بين تي بريم و ايطوال. غادي نلقاو بان عندنا تي بريم ايطوال اف تي بريم. غادي نعوضو يعني تي بريم ايطوال اف تي بريم، ولكن عاوتاني غادي نومبيليو تي بريم اف ايطوال. يا ابخي غادي نشوفو بان لو بيل ولا عندنا على هذا الشكل. غادي نديبيليو لي دوز اليمون، غادي نلقاو بان ولات عندنا لا طابل على هذا الشكل. غنقلبو بين اف و اي دي، وعاوتاني غادي تعطينا، حنا عارفين بان اف تعطي ديريكتومون اي دي. غادي نعوضو اف و اي دي، دونك غادي نديبيليو اي دي من لي دوز اليمون ولا من لي دو بيل، ونلقاو بان بقات عندنا او بريم تي بريم. هنا غادي نمشيو نفيريفيو في لا طابل داناليز بين تي بريم و دولار. غادي نلقاو بان عندنا تي بريم تعطي إبسيلون، إبسيلون لومو فيد. غادي نحيدو تي بريم، غتبقى عندنا او بريم مع دولار. غنمشيو نفيريفيو غنلقاو بان تي بريم مع دولار تعطي تي بريم دولار، دونك ولا او بريم عفوا او بريم مع دولار. غادي نحيدو او بريم لحقاش إبسيلون لومو فيد، وبالتالي طحنا في الكاب ملي عندنا في البيل الاول دولار وفي البيل الثاني دولار. دونك قاعده تقول لك بان لومو اي دي بلس اي دي ايطوال اي دي ريسبكت لا سانتاكس فورني بار لا غرامير. جو بونس بلي فهمنا دابا الطريقه ديال الفيريفيكاسيون ديال لومو. هي شويه طويله ولكن فيها دي تاش لي ريبيتيتيف، يعني تنعاودو لي ميم ريغل لي ميم زوبيراسيون. خصنا غير نفهمو ليدي ولا لا نوسيون ديال لاناليز ديسوندون دي مو بلا طابل داناليز الينا. هذه هي اخر فقره في لاناليز ديسوندون. ابري غادي ندوزو لاناليز ولا لاناليز، هذه اخر فقره في لاناليز ديسوندون. من بعد غادي ندوزو لاناليز اسوندون، وغادي نشوفو لا ميثود اس ال ار. نتمنى انني نكون قدرت نوصل بشكل بسيط هاد لا نوسيون ديال لاناليز ديسوندون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.